شلون الغنية؟ شو واحد واحد شو اخذوها؟ شو عاملين بالديسكو؟ ما تنعاد، خلص نزلناها فيديو هلا على التيك توك. شباب صوروا عليها، صوروا على خيو، كل واحد يصور عليها رح نعلق له انا وطارق. كل واحد بيصور فيديو على الغنية بس عن جد هيك بغني معاها. هو اصحابه، هو اصحابه له تعليق. اسمع اسمع اسمع، لا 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 لا، واعادة مشاركة. لا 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 لا، اسمع خيو، تحدي احلى. ايه خيو تحدي احلى. صوروا، شايف الغنية؟ بدنا شلة اصحاب، كل شلة اصحاب تصور عليه، بس الفيديو الاحلى، مثلا احلى فيديو بين الكل لازم نقدم لهم شيء. بس شو؟ ما عن جد $100 هيك تحدي. لا، $100 للشلة كلها. هن لازم يكون 3 4. شو صار بالله؟ شو ها؟ عن جد عم تصوروا؟ ما في نت برا؟ شو صار؟ عندي شغال. علق. انقطع عندك. لا هلا مش الحل. علق. تمام تمام، رح نعيد، رح نعيد. احلى فيديو من كل group. ايه. من اي group يعني، احلى فيديو شباب او شله يصوروا عليه حنقدم لهم هديه. نقدم لهم هديه؟ ايه. $100. يا اخي شو $100 للشله كلها عن جد؟ انا بدفع من عندي $100، ادفع انت $100. لك شله يعني $100 تعطيهم. يعني قد ايه بدي اعطيهم؟ $300 يعني يروحوا يشتروا. ايدي ايدي. يعني يتجوزوا على حسابي. روح شوف لهم عروس جوزه. يعني شو؟ شلون طلعت، شلون دبقانينا وشلون نشرناها، والله ولا عبال. يا شباب والاغاني الخرا تضرب. هلا شو اسم، ما لها اسم الغنية؟ هلا شيلنا من الغنية. دقيقة بس، نزلتها فيديو على صفحتي. اي group بيصور عليها بيكون الفيديو حلو، اعادة مشاركة للفيديو، like وتعليق، وفي هدية. ومن عندي. صراحة من عندي كمان. بس ما رح صرح عنها لانه رخيصة، يعني حتكون 100 200 بس. يعني لا تفكر اذا صورت على الغنية انه انت مفضل عقالي. انت غلطان، انت مو مفضل عقالي ابنه، صور على الغنية لانه بدك تصور على الغنية، عرفت؟ يعني مو تطقني بالنية بكره تقول دينته لحس 300 400 يورو، لا. مسكين، شوف شو خد دمه ثقيل. يو. هلا اذا طلعنا تنمرنا عليه بيقول عم يتنمر، بيموت رح اطبخ شيء. اجت الأ اجت اخ اجت الالف أح اجت الالف حاء بعدها مربوطة تبعيتهم. يا عمي هذا صدق. يا عمي ما رح احكي معك لانك بنت. يا رب يا رب. قولي شو اسم الغنية؟ شو الغنية هلا ما لها شوف اسم. شوف شوف، بس تضحك هيك ضحكة مع صاحبك وتفوتوا ببعض وتخبطوا، عرف انه هذا الصاحب لك best friend. يا شباب اخ دمعت. تسمعوها مرة ثانية؟ خلاص حلبنا راح الشرطة. بشير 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 بشير. والله.